هلا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير ويا ربي صحة وسلامة على الجميع. رجعت لكم بفيديو جديد، ووصفة اليوم هي وصفة الأزبري. وأنه الجو بدأ يصير حار، الصيف يحتاج نسوي هيك وصفات باردة، فسويت اليوم وصفة الأزبري. مكونات طبعا هكتب لكم اياها بصندوق الوصف. المكونات: كوب ونص شكر، خشوقتين لمندوزي، خشوقتين صغار من الثعلبية موجودة عند العطارين. بس قولوا لها ثعلبية نعطيكم إياها، هي اللي مسؤولة عن اللزوجة اللي موجودة بالأزبري وغيره. وربع خشوية ملون أكل، يعني أي لون أنتوا عندكم متوفر. وأيضا إذا تحبون تخلون نكهة مثلا فراولة أو رمان أو أي نكهة أنتوا حابينها من موجودة عند أهل البهارات أو العطارين، فأني ما ضفت، ما حسيته يحتاج. هسه بعد ما خلطت المكونات الجافة راح أضيف عليهم لتر من الماء، يساوي تقريبا 4 قلاصات، نفس القلاص اللي قست بيه يعني الشكر راح أقيس بيه الماء. 4 قلاصات ماء على كوب ونص شكر، خشوقتين مندوزي، خشوقتين ثعلبية. تمام، فهسه راح نخلطهم تشوفون. هنا أنا بعد ما أضفت الماء راح أبدي أذوبهم، أذوب الخليط الشكر، يعني من أحس إن الشكر ذاب. هسه بعدها راح نخليه بالفريزر أو مجمدة ليوم كامل أو ليلة كاملة، أو يعني مدة 24 ساعة، وبعدها راح يطلع عندي بهذا الشكل. تقدرون تنتظروا شوية يذوب، تخلوه محضرة الطعام أو بالخلاط حتى يختلط عندكم وتبين يعني لزوجة المادة، أو مباشرة مثل ما سويت أني، مجرد يعني صبيته بكاسات. فهذه هي الطريقة، إن شاء الله تعجبكم وتجربوها. طريقة ناجحة 100%، وأكثر من مرة أسويها وكلش طيبة، وما تفرق أبدا عن اللي نشتريه من السوق. أنتي مسويتها بإيدك بدون أي إضافات أو مواد حافظة. قبل لا يخلص الفيديو خلوا لايك واشتركوا بالقناة إذا كنتم جدد، وأشوفكم بفيديو جديد. مع ألف سلامة.